بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. سبحان الله. وخلق الجان من مارج من نار. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء